سلام سلام، اجي نوجدوا هاد الخير. عرفتك عييتي من تماره ومن الوقوف في الكوزينة. اليوم جبت لك واحد الوصفة يمكن لك ديريها الفطور ولا السحور، الدجاج والروز، غادي تعجبك بزاف بزاف وساهله. اول حاجة غادي ناخذ مقيله، غادي نديرو فيها 2 معالق ديال الزبدة، 2 معالق ديال الزيت بلديه، وجوج بصلات مشلضين، الملح والبزار، ونحركوا هادشي كامل ونزيدو واحد 2 فصيصات ديال الثومه. غادي نخليو هادشي حتى كيولي caramélisé. انا غادي ندير الفخيضات، نتوما ديروا اي حاجة بغيتو. انا فلحتهم كما كتشوفوا ودرتهم فوق داك الخليط. خليو داك الفخيدات كيتقلاو مع البصله، وغادي نمشيو باش نصايبوا واحد la sauce باش غادي نديروهم. انا درت فيها الزبدة، شوية ديال la moutarde والكيتشوب، شوية ديال الهريسه. الا عندكم الصلصه ديال الباربيكيو ديروها. درتهم في ال micro-ondes باش طيب داكشي، ومن بعد دهنتهم، خليهم غير شي شوية كيطيبوا، يعني انا ما كياخذوش بزاف ديال الطياب. وهنايا خديت الروز glacé، غسلته 3 ديال المرات، ومن بعد غادي نضيفو لهذيك البصله اللي déjà كما شفتوا ولات caramélisée. بالنسبة للعطريه اللي غادي نسمو بها الروز، معلقه صغيرة ديال.